بسم الله، على بركة الله. جلالب deux pièces، موديلات خفاف بالرنده، الضرس الرقيق بوسلين، ثوب خفيف، الوان مفتوحة مبرده لفصل الصيف. كيوجدوهم الناس للسفر، العمرة، الحج، الخطوبة، الاعراس، العرايس. اللي دارجين دابا خفاف، جلالب بال gourmette والضرس. جوج فرق فيطنات بجوج. هذا الشيبي بارد بالالوان، اللون في اللون. هاد القفيطين فيه الطرز الرباطي في الربوعه والضرس رقيق في القفيطنات. القفيطين بالشيبي بارد وال blanc cassé والضريس دائما خفيف. كتجي الخدمة نازله وزوينه. هاد الموديل بال gourmette وال simple كيكون فيها الزواق والقفيطين مخدوم بالالوان، الطرز الرباطي في الكميمات والصدر. جليليبه deux pièces والضرس مختلف في الجليليبه وفي القفيطين، والهبطه تتكون تحت والملاقيه ديال واحد في الجناب. كنتمنى تبارطاجيو هذا الفيديو مع بعضياتكم. موديلات خفاف، هاد التويب خديدر بارد، الكريب، رنده حصيره هابطة، 4 العوينات حتى لتحت والضرس رقيق. هاد الجلالب بزاف السيدات اللي كيخدموا القفيطين ديال الجلابه تتكون القب مدوبل كيف كتشوفوا معايا. جلابه بوسلين بالقفيطين والتحتاني والضرس مغلف ديال جوج. هاد الموديل كما شرحت لكم الفيديوهات السابقين راه كيكون على شكل برشمان، فيها الحبكة كتكون 10 سنتيم simple و10 مخدومة. كنخدموا دائما عين وكندوبلوها ونعمروها، كتعطينا على شكل شبكة وكتعمر على شكل برشمان بالدويدات والضرس رقيق في الكميمات. الوان باردة. وهذا الموديل كيتخدم بحال الشكل مربع، كتخدم 3 العوينات 4 العوينات، وكتخدم على الضفيره 3 سطور في الكمام وهبطه هابطة حتى لتحت. كيجي الموديل ديالو زوين على شكل الخدمة ديال الثنائية والضرس رقيق في القب والكمام وكذلك القفيطين. هاد الجلابه بجوهره صقلي والرباطي في الكميمات والصدر، ومخدومه بال gourmette في القفيطين وفي الهبيطه. كيجي موديل هماوي زوين للعريسات. جوهره بالصقلي blanc cassé. جلابه deux pièces، الرنده نص طوق، رنده simple. كيجيو الموديلات. زوينين في الكاشير والقفيطين البارد ديالو والملاقيه في الجناب. والضريس في نص السوق. وكذلك هذا الموديل deux pièces وبالضرس رقيق بالحجر الزمرد. هاد الموديلات كنهديهم للسيدات اللي كيخدموا جلال ب deux pièces بالقفيطين، كيجيو الالوان متناسقه والخدمة خفيفة والضرس رقيق. هاد جليليبه بالتركواز الزرق بارد بالقفيطين، الخدمة خفيفة والزواق بال blanc cassé. جليلبات خفيفين في متناول الجميع، كيجيو زوينين في اللبسه الفصل الصيف والعراضات. هاد الموديل مخدوم بالضرس ديال راندا بالهرم وفيه سنينات عفوا، وكذلك القفيطين حتى هو مخدوم بالضرس ومتبت بالملاقيه نص بال blanc cassé وال rose. هاد الموديل هابط لتحت وفيه الضرس ديال الرنده هرم والقفيطين حتى هو نص طوق، فيه الضرس كبير للسيدات اللي كيبغوا الخدمة عريضة في الضرس. والقفيطين فيه سنينات. هاد الموديل الهبيطه كتكون فيها 8 العوينات، تتكون فيه 2 سنتيم ديال العرض. هاد الموديل جوهره بالقفيطين فيها الضرس والهبيطه لتحت فيها الضرس والملاقيه في الجناب. جلالب خفيفين لفصل الصيف والضرس مختلف. هاد الموديل كاشير بال gourmette في الجناب حصيره، الخدمة ديالو تكون 4 سنتيم اللي باش يخدموا السيدات اللي كيعبروا بالسنتيم والسيدات اللي كيحسبوا بالعين، كتكون 16 عين في الهبيطه، وبالسنتيم كتكون 4 سنتيم 3، والاختيار كيبقى على كل سيده كيف ما كانت رقيقه زوينة ولا عريضة مزيانه. السلام عليكم.